بسم الله الرحمن الرحيم إنا فتحنا لك فتحا مبينا. Prayer by level 2 students. عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. الله أكبر. سبحان الله سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد. الله أكبر. سبحان الله الله أكبر.
أكبر رب اغفر لي وارحمني وارزقني واهدني وعافني الله أكبر سبحان بلالا سبحان بلالا سبحان بلالا الله أكبر التحيات المباركات الطيبات لله السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله اللهم صل على محمد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد السلام علينا أيها ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعباد الله الصالحين السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين أشهد أن اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد باركت على إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله MashaAllah. Thank you for the peaceful prayer.